السلام عليكم، معكم هلي Gaming في لعبة Free Fire. عندنا شحال ما صورناش فيها. اخر مقطع دوك تشوفوا تاع اخطر هاكر في عالم هاكر. قبل ما نبداو متنساوش ال like والاشتراك اللي يصلكم كل شيء جديد واشيكم. خلينا نبداو. طبعا هادو السنة تاوعي، هذا compte جديد، هذا هو ال compte تاعي الاصلي الرئيسي. دخل كتب الاوروبي دوكا معليش ندخل دوكا clash squad مثلا. شوفوا اصدقاء تاعي راهم فاتحين. ايه كاينه هادي طفله تاع دوك تلعب، هادي تاع classe. المهم انا حنبدا. الانترنت ثقيلة. Chegou a hora. Solta o som. هاي جات. ايوا راح يبدا 18. هيا كونوا مستعدين. بسم الله، ان شاء الله ما نحشمكمش برك في اللعب. انا على بالي نخرج بزاف، ثواني نشوف. يلا ربحنا. يا مليح، عمل جيد، عمل جيد. ال aim ما كانش يطلع مليح بصح معليش، المهم ربحنا. نتكلم نطورو، خلينا نسحقو من الجو. Need equipment. بيو ضرب ديجرادي. قعدوا معايا. هاكي صلوا. كنت عندي تلج. First blood. سكوني سكوني سكوني. مت انا مت. ندير تلج ما قدرتش. يدي مشمخة شغل مشمخة بزاف. هاوليك هاوليك قتلو قتلو. استنى شوف نشوف. هاوليك سيرو سيرو عليه، سيرو سيرو عليه، هو الفرصة تاعك. سيري هيا عندها ماجي. شوف هاكا. Double kill. عملوا جيد. هاكو like like. غير انا اللي مت في الفرص باش نلعبو بالنقار. لا لا منلعبوش بالنقار، نلعبو بالنقار، نلعبو بالنقار. هاي شوف عندي skin تاعو هيك في داماجي مليح. نطلعو لهم فوق الدار خير، نطلع لهم من الفوق. اطلع اطلع. اوكي حتى مازال ما بان. نزيدو نطلع لهم من فوق. ايه نقدر نطلع فوق هالي. ولا غنسي نطلع، صبرو برك. مقدرش خلاص، خليني من هنا نتيري. First blood. انا ما كاش نهبط ال étage، ما كاش تواقي كاع هنا. انا ال zone دوك يجيني وراهم، مازال مسكت حتى واحد. باش نمشي بالسلاح باش نتقل. خلاص ها واحد هو هنا. الاوام اوام عندي ما ندير بها. جاب لي ربي فوق الدار. وراه. حتى تخرج برك. انا مرت. ما قصتوش. Double kill. وما درت عفسة. انا افضل لاعب. نبدلو الاوام هذا ليا، نديرو بلاصة shotgun. زعما ما درحتش مليح. هاي اللي يستحق اوام. Head there. هنا. كيفاش نشر لهم بلي هنا؟ I need glue wall. ما نروحش وحدي عشان ما فهمتش انا عشان نروح وحدي. او اللي قتلوني. وراهم. يلا يلا. وجدوا ال shotgun. First blood. واحد اول. واحد شتو هنا. وراهم. واش كنا بتيرو؟ وراه. Double kill. ما تخرج بك في الدار. سلكني سلكني. امورك امورك. احترسوا. معليش معليش. باش نلعب لهم بال MP5. صوروا كاع واش كاين وخلاص، ما نسحقش الاخرين. نسحق تلجا. داو دومونداو، ما عندهم والو خلاص. نطلع لهم الدرج. التحديث هذا ما كنتش نلعب فيه انا في ال PC في الميكرو، كنت نعمل تحديث قديم. راح يموت. النجدة. وهنا Head there. وهنا وهنا. لا لا لا. First blood. بصح ما حبش يموت. عطيت له مشكلة head ما ماتش. ال damage تاعي ها. يسلكم مليح. Thanks. تخبى مليح. صاحبك هذاك، صاحبك هذاك كتير. طاح طاح طاح. روح قتلهم وراك عليك. حتموت. حنخسر بتاعتي. هاولي كتير عليه. Double kill. بالك فوق الدار شغل بصح ما يسمعنيش. لا كتير. توكا من وين حيطلع فوق الدار؟ كش كيفه؟ هاوليك هاوليك هاوليك. مات. Double kill. ربي دوك يدوروا علينا. MP5 MP5. تولي تلزم. Need equipment. Skill ready. I need glue wall. شكرا. يلا يلا المدرسة. أصبر تخبالهم أنا غير هنا. ورا. First blood. واش تكسلت انا؟ معليش معليش نلعب الصلاح. طيب ماشي. دم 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 دم. حنموت انا حنموت. عرفتها ولا عرفتها بلي وحده وجاني هنا. روح روح هنا. Head there. خلاص خسرنا خسرنا. بقى واحد contre جوج. هاو طايح من الفوق روح. هاو سلكو، ها حيسلكو. يلا هاو جاك هاو جاك. Double kill. هاو جاك. جولي نفسك ندور بزاف ترى. 9899. هنا هاد ال partie نسحقو النقار، نسحقو ال MP 4. Enfin ندير راحت للماك. نسر الصحراء. Need equipment. نسر الصحراء. Thanks. بركة بالنقار بالنقار. تيري اليوم غير من مت ساعدوني ساعدوني ساعدوني. النجدة. ساعدوني اروح اروح اروح. Head there. First blood. هيا روح روح. خلينا نربحو باش التصنيف تاعي ما يحبطش. موراك موراك. يا مسلكوهم كاع. بالك يكونوا مور الثلجة. هاي داك يخرج داك يخرج غير الزون داك يصغر. هاوليك هاوليك روح سلك صاحبك. ها فهمتو. ها تيري عليه انت. هاي فاهم راك دوختنا. هاوليك تيري طاهي. Double kill. المهم هو صح ابلع. كيتش اني حبطت التصنيف. ها قاتل الربعة اعطيلهم j'aime. خلاص اني اعطيلهم j'aime من قبل. خلاص خلينا نختمو فيديو. ان شاء الله يكون عجبكم. ما تنساوش ال like والاشتراك ليكم شيء جديد. الحلقة الجاية ان شاء الله نعود بقوة.